ودابا البنات العجينة ها هي عجناها، شوفوا ها هي كيف واش دارت، درتها في البلاستيكه وسديت عليها وخليتها تطلقت مزيان. ودابا هذا اللي تكلمت لكم عليه ها هو الزبدة مع درتهم في ال hachoir وضربتهم مزيان، خلطتهم مزيان. شوفوا كي كيولي كي بحال البوماطه، ها شفتي هذا كتجي غزال بلا ما تخلطي بيدك ولا هذا، ضربي بالماكينه. الا بغيتي الملوي يجيك مورق ويجيك زوين وخفيف، ديري هاد الطريقة هذه. وهنايا ها نتوما كيفاش درت السميده، خلطت السميده مع شوية ديال الخميره وشوية ديال الزيت باش كتعطي الملوي واحد التفتيته زوينة، باش كيجيش الملوي ناشف. وغادي ندوز وانتم غادي ديروا كيفاش غادي نقطع العجينة ونخليها تطلق، ومن بعد غادي نبداو نلويو. دابا ها هي ملي قطعت العجينة دهنتها بالزبده والزيت، وهنا خليتها هنايا غنديرها في هذا واحد 20 دقيقة حتى 15 دقيقة حتى تطلق مزيان. نصيحة الملوي باش يكون زوين ما تقطعيش العجينة وتبداي تلوي، لا راه كيجي العجينة باقا ما طلقتش، انت كتجبدي فيها وهي كتقطع، ما كيجيش الملوي مورق وما كياخذش راحته. خلي الملوي حتى يتطلق مزيان وتاخذ راحتها العجينة وعاد بداي في اللويان. دابا غنغطيها بالبلاستيكه وغنخليها تاخذ راحتها، ومن بعد دوزو معايا اللويان ان شاء الله يا ربي. وها هي العجينة ديالنا طلقات، هانتوما كيفاش ولات، تبارك الله كي كتولي بحال المسك. دابا غندوزو باش نلويوها. بسم الله على بركة الله. كنطلقوها كندهنو، حنا كنجبدو، شوف كي كتولي ما كتقطع ما والو، الا درتي هذيك الساعة كتقطع كلها. صافي كندردرو السميده تنجمعو هاك وتتعاودي هكا بلا ما تخليها ترخف لان مرخوفه ما شاء الله. صافي كدوريها. دخلي هاد الجنيبات للداخل. عاود معكم وحده اخرى ثاني، ها هي. صافي شتي الزبدة كيفاش كتجيها بحال كدهني البوماده، واخا تخلي الملوي يجلس شحال ما جلس ما غادي تقطع، ما غاديش تخرج منه كاع ديك اليدام ديالو. تحطيها في الثلاجة واخا تحطيها حتى تبات حتى ليلة كاملة، داك اليدام ديالها تيبقى فيها، توقع عليه حتى شي حاجة. صافي ضروري ديروا سميتو السميده فيها واحد شوية ديال الخميره، ديروا واحد شوية ديال الخميره باش كيجي الملوي داير هشش بحال كتاكلي كرواصه. صافي ملي كتقلبي لهاد النهاية كتجبديها مزيان وكطهنيها بحال هكا كتدخليها فيها وصافي غنستمروا. دابا هو لويناه كامل وغتحط درناه في الطاسات، خليناه فيهم فرقناهم شوية باش لا زادت شوية حيت فيها الخميره، لا زادت خمرت شوية ما تلاقاش مع بعضياتها. صافي غنغطيوه غنخليوه ديك حيت عندي ال commande باقي الوقت ديالو تيقرب مولاه يجي يديه غادا نخبزوه. وصافي هذا هو الملوي ديالنا كيفاش كيجي ها هو. دابا غنغطيه ونخليه حتى تشاركوني الخبيز عاوتاني. دابا حنا كنقرصوها، راه حمينا الحديدة، راني حطيت فيها كنحسب لي كنسجل وانا ما كنتش باركه على OK. دابا حنا كنقرصو. بلا ما ترشوا الزبدة، بلا ما حتى شي حاجة. شوف كيفاش كيجي، راه كيتفرق في الطاجين. دابا هادو هما الملاوي ديالنا، هما ساليناهم. نشوفوا كيفاش كيجيو، راه كيجيو مفشوشين من الاول. شوف كيف دايرين، كيتفتوها، راه كيجيو بحال الكرواسه. كيفاش يجيو، ما تحتاجي تاكلي معاهم حتى شي حاجة. تبارك الله والصلاة على النبي. شوف كيفاش كيجي. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. هادو هما الملاوي ديالنا، وهذه هي الطلبيه ديال اليوم. هانتوما كيفاش دايرة. حنا وجدنا هاد السيد، غنحطوها باش تبقى سخونة. دابا هكا غير ولا باش تبقى سخونة. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم، وبالصحه والعافية. وكنشكر بزاف الناس اللي متبعيني، كنشكركم بزاف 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 ديال الشكر. وكنتمنى النجاح لجميع القنوات وجميع البنات وكل من كيشاهدني، كنشكرو بزاف بزاف. وبالصحه والسلامة لجميع الاخوان، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله يا ربي، مع اختكم رقيه الشاف العسالي.